لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد وخير ما نبدأ به هذا البرنامج تلاوة آيات من الذكر الحكيم يتلوها على مسامعنا الأخ مصباح الدين حنيف الدين الطالب في الصف الأول من الثانوية فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة المؤمنون، فإنا نحمد الله سبحانه وتعالى على النعم التي تفرض علينا، فإنا قد سعدنا في الشهر المالي العام الحاضر باستقبال مساعد الملحق الديني بسفارة المملكة العربية السعودية فضيلة الشيخ عبد اللطيف بن عبد الصمد الكاتب حفظه الله في رحاب معهد علي بن أبي طالب بلبنان فرع الجامعة الإسلامية بسنابل الدبي التابعة لمركز أبو الكلام مسار للتوعية الإسلامية بالدبي. ولم تمضي علينا شهور حتى نسعد اليوم باستقبال الملحق الديني بسفارة المملكة العربية السعودية ألا وهو فضيلة الشيخ بدر بن ناصر العنزي حفظه الله ورعاه. فنحمد الله سبحانه وتعالى على هذه النعم ونرحب بفضيلة الشيخ الملحق الديني وكذلك بكثرة من المشايخ الآخرين كالشيخ شبير أحمد المدني والشيخ الدكتور
ولاية محمد المكي حفظهما الله ورعاهما ترحيبا حارا من أعماق قلوبنا، ونقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا المعهد المتواضع. المعهد الذي أقيم في المدينة على أساس العمل بالكتاب والسنة على سلف الأمة من الصحابة رضي الله عنهم أجمعين، وإنا نعترف بأنهم أفضل دين على وجه الأرض بعد الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، وخير قرن الإنسانية، وإنا نحترمهم كما نحترم أئمة الإسلام أبا حنيفة ومالكا والشافعي وأحمد بن حنبل والبخاري والذين من بعدهم صدروا بالحق من غير خوف لوم. والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. يسعدني أن أرحب بضيفنا الفاضل الكريم فضيلة الشيخ بدر بن ناصر العنزي حفظه الله وتولاه، الملحق الديني بسفارة المملكة العربية السعودية في نيودلهي، والوفد المرافق له بمناسبة زيارته المباركة لمعهد علي بن أبي طالب في مدينة لخنو عاصمة أتر براديش فرع الجامعة الإسلامية في سنابل نيودلهي التابعة لمركز البرامادات للتوعية الإسلامية في نيودلهي، أصالة عن نفسي ونيابة عن جميع المنسوبين لهذا المركز وكافة مسؤوليها. نرحب بكم أجمل ترحيب ونحييكم بتحية الإسلام الزكية الطاهرة، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم في معهدكم هذا، ونشكر المولى عز وجل على إتاحته لنا فرصة استقبالكم والترحيب بكم في رحابكم. ضيوفنا الأفاضل، إن معهد علي بن أبي طالب في مدينة لخنو الذي تشرفونه اليوم بزيارتكم الميمونة لمن أهم فروع الجامعة الإسلامية بسنابل نيودلهي التابعة لمركز أبو البرامادات للتوعية الإسلامية نيودلهي، المركز الذي أنشأه فضيلة الشيخ عبد الحميد بن عبد الجبار الرحمن رحمه الله، متوكلا على الله في شهر رمضان المبارك سنة 1400 من الهجرة النبوية الموافق ليوليو عام 1980 للميلاد، ليملأ بعض الفراغ العلمي والدعوي الذي نشأ من قضاء المعاهد الدينية والعلمية المعروفة إثر استقلال الهند وانقسامها، وشجعه على هذا العمل التعليمي والتربوي كبار الشخصيات الإسلامية العالمية، وعلى رأسهم الإمام العلامة عبد العزيز بن عبد الله بن باز، وعلامة القصيم الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله، ورئيس شؤون الحرمين الشريفين وإمام وخطيب المسجد الحرام سابقا العلامة الأديب الشيخ محمد بن عبد الله السبيعي، وفضيلة الدكتور علي عبد الرحمن الحذيفي، وفضيلة الدكتور سعود بن إبراهيم الشريف، وفضيلة الشيخ الدكتور عبد الرحمن بن عبد العزيز السديسي، ودعموا المركز معنويا وماديا وجزاهم الله أحسن الجزاء. ضيوفنا الأفاضل، المناهج الدراسية التي تدرس في الجامعة تمتاز باستقائها من الكتاب والسنة على منهج السلف الصالح، وجمعها بين العلوم الإسلامية من تعاليم القرآن الكريم وتجويده وتحفيظه وتفسيره والسنة النبوية، وعلوم الحديث والعقائد الإسلامية والتشريع الإسلامي واللغة العربية وآدابها، وبين العلوم العصرية والمعارف الحديثة واللغات المختلفة مثل اللغة الإنجليزية والهندية والأوروبية والعلوم والرياضيات وعلم الاقتصاد والحاسب الآلي وغيرها، وتركز بشكل رئيسي على تعليم العقيدة الصحيحة في ضوء الكتاب والسنة عن طريق الكتب المؤلفة على منهج السلف الصالح مثل كتاب التوحيد وتطهير الجنان والأركان والعقيدة الواثقية وشرح العقيدة الطحاوية وغيرها. ومما يسركم في هذا الشأن أن مناهج الجامعة الإسلامية سنابل قد اعترفت بها عدة جامعات إسلامية معاصرية في داخل الهند وخارجها، وعُدلت مناهجها بها. والجامعة لها فروع شتى في نيودلهي وخارجها، ومن أهمها كلية الشريعة في سنابل نيودلهي، والمعهد الثاني في سنابل نيودلهي،
والمعهد المتوسط في سنابل المدني، ومعهد عثمان بن عفان لتحفيظ وتجويد القرآن الكريم مع جامع أبي بكر الصديق في جوابي المدني، ومعهد عمر بن الخطاب مع جامعه الكبير في مدينة علي كرة بجوار جامعة علي كرة الإسلامية العالمية بنغلاديش، ومعهد علي بن أبي طالب في لكناو الذي نحتفل به اليوم وتشرفونه بقدومكم الميمون اليوم. ضيوفنا الأفاضل، لا يخفى على المتابعين لأحوال الهند أن مدينة لكناو عاصمة أكبر ولاية في الهند، ولاية بنغلاديش التي تقع في الشمال الشرقي من الهند، تعرف بثقافتها العلمية والأدبية، وكان يغلب فيها الشيعة الإمامية الاثنا عشرية، ولكن كان لأهل العلم من علماء السنة نشاط قوي في المجتمع الإسلامي، وقاموا بجهود جبارة لنشر عقيدة السلف ومنهجهم، وخاصة بنشر علوم الحديث وعقيدة التوحيد بأقسامه الثلاثة: توحيد الربوبية وتوحيد الألوهية وتوحيد الأسماء والصفات. ضيوفنا الأفاضل، إن مدينة لكناو توجد فيها مراكز علمية ودعوية لجميع المذاهب المنتشرة في الهند، حتى لجميع الفرق التي تنتمي إلى الإسلام من الشيعة الروافض والقبوريين والصوفية وغيرها، لكن للأسف الشديد لم يبقى في الآونة الأخيرة في هذه المدينة المهمة مدرسة إسلامية تعني بتربية الجيل الجديد على منهج السلف الصالح على أساس الكتاب والسنة. وجميع المدارس الواقعة في هذه المدينة التي تنتسب إلى أهل السنة والجماعة لا تدرس فيها العقيدة على منهج السلف الصالح، وإنما تدرس فيها عقيدة المعتزلة والأشاعرة والماتريدية. ونظرا إلى هذا الفراق، أجمعت الجامعة الإسلامية بسنابل المدني بتأسيس مدرسة سلفية في هذه المدينة باسم معهد علي بن أبي طالب في شهر مايو سنة 2005 للميلاد، ربيع الأول سنة 1428 من الهجرة، في وسط المدينة في موقع استراتيجي. واختاروا مسؤول هذا المركز هذا الاسم الخاص تعبيرا عن حب أهل البيت وعن حب أهل السنة والجماعة لعلي بن أبي طالب ولجميع أهل البيت أكثر من الروافض وغيرهم الذين يدعون زورا حب أهل البيت. وحاولوا أن يكون المعهد نموذجا للتعليم والتربية بحيث تدرس فيها العلوم الشرعية على أساس الكتاب والسنة. هذا والمعهد له قسمان: القسم الأول قسم تحفيظ وتدبير القرآن الكريم، القسم الثاني قسم العلوم الشرعية. وقيم هذا القسم نظرا لأن أهالي هذه المنطقة كانوا في أمس حاجة إلى مدرسة إسلامية سلفية تدرس فيها العلوم الدينية مع العلوم العصرية. وهذا المعهد يشتمل على السنة التمهيدية والمرحلة المتوسطة والثانوية. وبعد إكمال الدراسة في هذا المعهد يواصل الطلاب دراستهم العالية في الجامعة الإسلامية بسنابل المدني، ويقوم المعهد بكفالة هؤلاء الطلاب وإعاشتهم وإسكانهم وتوفير كل ما يحتاجون إليه في شؤونهم التعليمية والتربوية. كما أن طلاب المعهد يقومون بتنمية المواهب العلمية في مجالات الخطابة باللغة العربية والكوفية والإنجليزية والهندية وكتابة المقالات بها وغير ذلك من الأنشطة بواسطة نادي الطلبة الذي يشتمل على أقسام التأليف: قسم الصحافة، قسم الخطابة، قسم دار الكتب، قسم الصحف والجرائد، قسم الرياضة البدنية، قسم عقد المسابقات. قسم دار الكتب هناك مكتبة لنادي الطلبة مشتملة على المراجع العلمية القيمة والبحوث والتحقيقات الإسلامية والخزائن الأدبية، يستفيد منها الطلاب في إعداد المقالات والمحاضرات والخطب وتقوية مؤهلاتهم العلمية والأدبية. ولا شك أن هذه المكتبة صغيرة متواضعة لا تتناسب مع مستوى النادي، وتحتاج إلى التوسعة وإلى التزويد بكتب المراجع في شتى العلوم وكتب الثقافة الإسلامية في اللغات المختلفة، ولكن إمكانياتنا ضئيلة جدا، وليس على الله بعزيز أن يلهم أصحاب البر والإحسان بتشجيعنا في هذا الشأن. ضيوفنا الكرام، لا شك أن هذا المعهد صغير متواضع، ولكني أبشركم أن المركز قام بشراء قطعة كبيرة من الأراضي في موقع استراتيجي على شارع رئيسي في مدينة لكناو لتأسيس جامعة للبنين وجامعة للبنات على منوال الجامعة الإسلامية بسنابل المدني وجامعة البنات الإسلامية بجواباي التابعتين للمركز في يوديل، وبالله التوفيق. في ختام هذه الكلمة المتواضعة نرى من واجبنا أن نتقدم بأسمى آيات الشكر والامتنان إلى والدنا المشفق الكريم فضيلة الشيخ
عبد الحميد بن عبد الجبار الرحمن رحمه الله المؤسس لهذا المركز، حيث أنه لا عرف الكسل والملل، ولا فرق بين الليل والنهار، وبين الغربة والوطن، وبين الصحة والمرض، ولا بين النوم والسهر في خدمة المركز ومؤسساته. وإلى الرئيس العام للمركز فضيلة الشهيد محمد بن الرحمن السنابلي المدني، وإلى الأمين العام للمركز أستاذنا المشرف فضيلة الشيخ أبي صادق عاشق علي الأثري، وسائر مسؤولي وأعضاء المركز حفظهم الله وجزاهم أحسن الجزاء. ضيوفنا الأفاضل، نعتذر إليكم على أننا طولنا الكلمة، لكننا اغتنمنا هذه الفرصة الثمينة لنتقدم بفكرة عابرة وبيان موجز عن معهد علي بن أبي طالب وأنشطته العلمية وعن نادي الطلبة، ونرجو أن يكون هذا المعهد محل عناية خاصة منكم ومن المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. ضيوفنا الكرام، نرحب بكم مرة أخرى ونكرر شكرنا الجزيل على زيارتكم لهذا المعهد وتشجيعكم إيانا وبذلكم وقتكم الثمين لأبنائكم. جزاكم الله على عنايتكم بنا أحسن الجزاء، ونرجو منكم أن تتكرر زياراتكم لهذا المعهد. وختاما، ندعو المولى الكريم أن يرسل لكم الأجر والمثوبة، وأن يحفظكم ويرعاكم شكرا للإسلام والمسلمين، ويوفقنا وإياكم لما يحبه ويرضى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. سعدت في هذا اليوم زيارة هذا المعهد المبارك في هذه العاصمة الجامعة بدعوة من القائمين على هذا المركز المبارك. هذا فضل من الله عز وجل ومنا علي. رأيت هذا الحضور، هذا المشهد الطيب المبارك الذي لم يكن في أي مشهد كما هو مشهد صرف علمي مبارك كان له ولله الحمد الأثر المبارك في هذه الدعوة التي اعتزت بها وكثرت المحاضرات. أيها الإخوة، طلب العلم من أفضل القربات التي ينبغي على المسلم أن يحتسب الأجر من الله عز وجل، ولا شك أنه من أسباب الفوز والكرامة في جنة عرضها السماوات والأرض. ومن أهم المهمات أيها الإخوة الإخلاص لله عز وجل في هذا العلم، أن يبتغي ما عند الله عز وجل طالب العلم ابتداء، والمتابعة لهدي النبي صلى الله عليه وسلم في دعوته. ولا يخفى على الجميع فضل العلم وأثره، وإذا كان الكلام في هذا المجال فلن نؤدي هذه الكلمة حقها، فأنتم بين أساتذة علماء أسس منذ تأسيس هذا المعهد وهذا الصرف المبارك، فإننا نذكر ببعض الكلمات التي نسأل الله عز وجل أن ينتفع بها الملقي قبل السامع، وأن يجعل الخير للجميع والتوفيق والسداد من الله عز وجل. أيها الأخوة، وكذلك من أهم المهمات لطالب العلم الحفظ، أن يبدأ بالحفظ، وخير ما يبدأ به القرآن الكريم، يدرب نفسه في هذا المجال، لأن الإنسان الذي لا يدرب هذه النفس ويجعلها تسرع وتمرح كيفما أرادت، ولا يلزم هذا النفس ويربيها ويعودها على الحفظ، فلن يفلح. لا بد من الإنسان أن يحفظ القرآن، يحفظ الآيات بما يستشهد به، ويبدأ كذلك في حفظ السنة التي هي من أهم المهمات كذلك، والأحاديث الشريفة.
أيها الأخوة، الكلام مشروع، ولن نوفي هذه الكلمة حقها، وكل ما أتيت أو قررت أن أنهي هذه الكلمة وأن أستمع وأن أرى وأن أشاهد إلا أنه تكون في الخواطر من هذا الموضوع المبارك ما يجعلني أستزيد. وقلت في بداية الكلمة فلن نوفي هذه الكلمة حقها، والاستزادة لم ينقضها النبي صلى الله عليه وسلم إلا في العلم، وقل ربي زدني علما. وأنتم على ثغر عظيم من الأخوة، أنتم على خير عظيم، طلاب ومعلمين. أنتم من يتصدر المستقبل بإذن الله عز وجل، فاحتسبوا الأجر من الله عز وجل، وتابعوا بهدي نبيكم صلى الله عليه وسلم بعلمه وعمله ودعوته، وكذلك ما كان عليه سلف هذه الأمة وما كان عليه أساتذتكم ومعلميكم ومشايخكم في هذا المجال. نسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياكم للعلم النافع والعمل الصالح، وأن يجعل هذه الدراسة لكم دراسة خير، ونراكم بإذن الله ممن يتصدر هذه المدارس ويكون له الأثر الواضح في نفع الأقرب فالأقرب، ونقل الناس من الجهل إلى العلم والنور. أسأله جل في علاه أن يوفقنا جميعا بما يحب ويرضى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قليل منك يكفيني ولكن قليلك لا يقال له قليل. جزا الله فضيلة الشيخ على هذه الوصايا الغالية أحسن الجزاء في ضوء الكتاب والسنة، ووفقنا للعمل مقتضاها. ضيوفنا الكرام، قد انتهى برنامجنا هذا بتوفيق من الله ونصرته، ونشكر الله شكرا جزيلا، ونحمده حمدا كثيرا، ونثني عليه ثناء جميلا. ثم نقدم إليكم تحية عطيرة من التشكر والامتنان على زياراتكم لهذا المعرض، وتشجيعكم إيانا وبذلكم وقتكم الثمين لأبنائكم. جزاكم الله على عنايتكم بنا أحسن الجزاء، ونرجو منكم أن تتكرر زياراتكم لهذا المعرض. وختاما نسأل الله سبحانه وتعالى أن يكثر لكم الأجر والمثوبة، وأن يحفظكم ويرعاكم شكرا للإسلام والمسلمين، ويوفقنا وإياكم لما يحبه ويرضاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. प्रोग्राम तमाम की छुट्टी के साथ इस प्रोग्राम के नाम का ऐलान किया जाता है। وعليكم السلام ورحمة الله. سعدت في هذا اليوم زيارة هذا المعهد المبارك في هذه العاصمة الجامعة بدعوة